السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. صباحكم زي الفل، صباحكم ورد يا رب، وصباحكم معطر بذكر الله. تعالوا بقى مع بعض فيديو جديد ويوم جديد ونشوف هنعمل ايه. انا بدأت معاكم اليوم من اوله كده، بس تعالوا نبدأ ونقول بسم الله والصلاة والسلام على اشرف خلق الله. لايك بقى وشير وسبسكرايب للقناة. بصوا بقى ايه، قلت اول حاجة اعملها كده احضر الفطار عشان ماما. انتوا عارفين بقى ايه، ان هي بتحب تفطر اول ما بتصحى عشان السكر وكده. ربنا يعفي عنها يا رب ويشفي كل مريض. فقلت بقى احضر الفطار، مع ان الولاد والله كانوش كلهم صحوا، ما كانش فيه غير شهد بس وانا اللي صاحيين والباقي كله نايم. مكة واحمد بيتدلعوا شويه، اللي هم مفيش بقى لسه دراسه، فمتدلعين احلى دلع. فحضرت بقى الفطار، الحاجات اللي يعني ايه اللي موجوده في التلاجة طلعتها. حطيت جبن بقى ومربى ولانشون وبيفي والحاجات دي. حط بقى طبعا الجبنة التركي لما بتتحط في التلاجة بتجمد، بتلزق في بعضها، مش عارفة افكها ازاي. حطيتها بقى، قلت على ما اخلص تكون فكت كده وبقت زي الفل. شيل بس باقي الحاجة كده في التلاجة، علشان ايه؟ ما يبقاش فيه اي حاجة قدامنا، اللي هو اول باول كده ننضف ورانا عشان ما يبقاش فيه حاجة ورانا. هنعمل مع بعض غدا سهل وبسيط كده. بس اول حاجه طبعا ايه، زي ما قلت لكم، افطر ماما وبعد كده نشوف بقى احنا ورانا ايه. لان اصلا انا كنت خارجه رايحه بالولاد النادي، فقلت ان انا هعمل غدا سريع بسرعه كده علشان ما اعطلش نفسي او اوقف اليوم، يعني على ان انا افضل واقفه في المطبخ. فهنعمل مع بعض غدا سريع، اللي هو انا اصلا كنت رايحه اقدم لشهد اوراق يعني بتاعه المدرسه والكلام ده كله. وجبت معايا بقى اللحمه دي اللي انتوا شايفينها دي. طبعا ده الكلام ده كله بعد ما فطرت، يعني بعد ما خلصنا فطار وشلت الفطار وكل الحاجات دي، نزلت انا وشهد عشان نروح نشوف زي ما قلت لكم الاوراق المطلوبه والحاجات دي بتاعه التقديم. فالمهم بقى ايه، غليت ميه وهننزل بقى باللحمه بتاعتنا اللي انتوا شايفينها دي. طبعا اي قطعيه لحمه انتي بتحبيها مفيش مشكله خالص. عايزه اقول لكم الجو حر بقالي كام يوم، يعني الجو فظيع فظيع، بحس ان مفيش اكسجين في الجو، يعني بجد ربنا يعيننا على اليومين دول. حطيت بقى اللحمه، هسيبها بس تغلي كده غلوه. لو طلعت الريم بتاعها على الوش كده او الزفاره بتاعتها، فهبدا ان انا اشيلها كده وخلاص نستغنى عنها. اي حاجه تطلع على الوش هنشيلها كده مع بعض علشان تبقى الشوربه عندنا صافيه وزي الفل. طبعا اللي هو ايه، برضو هسيبها تغلي كمان غلوه اهو، طلعت تاني، فهبدا ان انا اشيله كده. خلاص كده بقى ايه، بدأت ان هي تبقى الشوربة ما شاء الله نضيفة اهي وزي الفل، او المية. فحطيت هنا بقى ورق لوري وحبهان، وحطيت بصل وطماطم وفلفل اسود. ما بحطش ملح في اللحمة الا لما بتكون داخلة على التسوية. تمام، سبتها بقى يعني اللي هو سبتها تغلي غلوتين. بعد كده هديت عليها النار، سبتها تعيش حياتها كده. يعني بصوا بالكتير خالص ساعة هتكون كل حاجة تمام. انا لما اللحمة عندي تستوي فانا هعمل ايه؟ هعمل رز معمر. فانا حطيت اللبن وحطيت عليه بس الملح، طبعا الملح على حسب الرغبه، لان انا هنا ما شاء الله عامله كميه يعني. بعمل حساب بقى ولاد اخواتي، مثلا حد نزل هيتغدى معانا الكلام ده كله فبكتر شويه. هنا بقى عملت الرز، حطيته في الفرن لحد ما بقى زي ما انتم شايفين كده اتشرب وبقى تمام. هنزل بقى بقطعه قشطه كده على الوش. حابه ان انتي تحطي القشطه الاول مع الرز، انا بحطها الاول مع الرز احيانا، بس انا كنت اصلا نسيت خالص ان في قشطه في التلاجة. فالمهم بقى ايه، حطيتها مع السمنه والزيت كده. حط بقى معلقه سمنه كبيره وعليها معلقتين زيت، وهنبدا نسقي بيهم الرز. هو كان خلاص داخل على التسويه، بس هرجعه الفرن 10 دقايق بالظبط، وبعد كده خلاص هطفي عليه. تكون بقى ايه القشطه ساحت كده ودخلت جواه، وكمان السمنه اتشربت مع الرز، فبيطلع كده حاجه خطيره تستاهل بقكم والله. بصوا عندي اللحمه كمان خلاص استوت اهي، وطفيت عليها الشكل اللي انتوا شايفينه كده. ما شاء الله كانت قطعه لحمه، يعني عايزه اقول لكم كانت ما شاء الله طعمها حلو جدا، ريحتها كانت قلب البيت وهي بتستوي من كتر حلاوتها. كده بقى خلاص، يعني انا سبتها شويه على ما يعني بقى كله اتجمع وكده. حضرت الغدا واتغدينا. قلت بقى ايه، اروق عليهم. طب تروقي عليهم يا ازاي يا بنتي يا ايه؟ بما ان ما شاء الله عايزه اقول لكم عيال اخواتي بقى والولاد كل ده، فقلت بقى لا ما بدهاش، اروق عليهم بصينيه كيك حلوه كده. و هنعمل بقى مقدارين، لان احنا ما شاء الله كتير، فهنعمل مقدارين، وكان الدعاء طبعا موجوده. فهنعمل مقدارين. انا حطيت 6 بيضات.
طبعا هتقسمي المقدار ده على 2 هيديكي صينية مقاس 28 كده تقريبا. فانا عملت ايه، حطيت 6 بيضات. هحط بقى فانيليا، نقول معلقة فانيليا صغيرة مليانة. هنا بقى ما لقيتش بشر برتقان ولا برتقان عند ماما، فعملت ايه، اكيد يعني هنتصرف اكيد، يعني هنا بحب احط فانيليا البرتقان بس ما لقيتش، فانا حطيت كيس من اللي هو تانج برتقان ده، بيدي طعم حلو جدا ولون كمان بصراحة تحفة. فانا حطيت كيس من التانج البرتقان، ممكن تستبدلي الفانيليا اللي هي بطعم البرتقان او بشر برتقان او عصير برتقان، اي حاجة من دي تريحك. فحطيته، وحطيت هنا كوبايتين من اللبن، واحط كوباية من الزيت. كل المواد السائلة دي هنحطها في الخلاط مع بعض، وما عدا الحاجة الوحيدة اللي مش سائلة هنحط معاهم السكر علشان يدوب بس جوه المكونات الحلوة بتاعتنا دي. هحط كوبايتين من السكر، ودي كده بيبقى سكرها مظبوط قوي. ده لو انتي حابة تكتري شوية مفيش مشكلة، بس يعني ايه، هي بيبقى سكرها في العادي كده كوباية على الصينية بيبقى مظبوط. طيب الصينية بتاخد ايه، هتاخد معايا 3 بيضات وكوباية من اللبن، كوباية من السكر، نص كوباية زيت، وطبعا الفانيليا ما بنستغناش عنها. واحط رشة خل بسيطة او معلقة خل اسفة بسيطة. مكة كانت داخلة لقيتني بسجل الفيديو، راحت طالعة هي وقطتها. فهنحط بقى معلقة الخل. ارجع اقول لكم مقدار الصينيه الواحده للكيك، لو انت عايز طبعا تعملي مقدار، انا هنا مكتره المقدار او عاملاه في 2 علشان عايزه اعمل صينيه كبيره، علشان طبعا ايه ما شاء الله زي ما قلت لكم، مش يعتبر مش شقه واحده يعني، احنا 3 شقق في البيت، فاكيد ايه هنعمل مقدار يكفي كل ده. هنا بقى نرجع تاني نقول مقدار صينية واحدة عشان ما تقوليش يا ايه لخبطتينا. مقدار الصينية الواحدة 3 بيضات، نص كوباية زيت، كوباية من اللبن، كوباية من السكر طبعا فانيليا وخل، وهنحط كوبايتين ونص من الدقيق، وكيس واحد من البيكنج باودر. ده كده ما اقفلي يا مكة واسكتي. ده كده مقدار الصينية الواحدة. تمام كده، هندخل بقى الدقيق زي ما انتم شايفين كده، على ما بس الخليط اللي عندي يتضرب في الخلاط، وعاوزاه لحد ما لونه يفتح ويبقى غليظ كريمي كده ولونه فاتح. واهم حاجة علشان الكيك ما يطلعش معاكي غامق من جوه، تتأكدي ان السكر داب تماما تماما في الخلاط. وعلشان يدوب معاكي كويس جدا لازم تكون كل المكونات عندك بدرجة حرارة المطبخ. انا هنا حطيت 5 كوبايات من الدقيق، يعني الصينية الواحدة بتاخد كوبايتين ونص من الدقيق. تمام كده تمام. طب لو انا عايزة اعملها بالشوكولاتة او بطعم الشوكولاته يعني، فانا هعمل ايه، هشيل نص كوبايه دي واحط بدلها نص كوبايه كاكاو خام، وطبعا هنشيل التلج او الطعم بتاع البرتقال اللي احنا حاطينه. تمام كده تمام كده. خلاص كده الخلاط عندي، شكرا منك يا عم الحاج، مش عايزين منك اي حاجه تانية. هنزل بقى ايه بالبيكنج باودر، دول كيسين على فكره مش كيس واحد، بس انا اللي هو ايه قطعتهم مع بعض يعني. تمام، كيسين من البيكنج باودر. ممكن على فكرة نفس المقدار ده تحطي عليه كيس واحد، بس هو الافضل ان انت تحطي على المقدار الواحد كيسين، كيس اسفة، يعني كيسين دول على كل مقدار واحد. حطيت رشة ملح بسيطة خالص، يعني ذرة ملح كده مش اكتر. ننزل بقى، ولقيت المضرب للاسف مكسور، يعني غلبني شوية على ما خلصت، بس يعني ايه قضى الغرض. هو عايز يعني يتلحم بحاجه، بس انا مش عارفه يتلحم ازاي والله اللي هو قعدت افكر له في حاجه بس مش عارفه. بصوا بقى، هنا لقيت الخليط عندي تقيل شويه صغيرين، فانا زودت هنا ربع كوبايه لبن. ودي احيانا ممكن ما تستخدميهاش، يعني ممكن تستخدمي بس هما الكوبايتين اللبن اللي انا استخدمه او كوبايه اللبن، بس هنا المقدار حسيته تقيل شويه فزودت معايا ربع كوباية من اللبن. هنزل بقى كده بالصينية دهناها سمنة، هحط فيها شوية دقيق، هبطنها كويس جدا، مش هخلي فيها اي حاجة مش واخدة دقيق وسمنة علشان الكيك عندي ما يلزقش. طبعا انا كل ده مولعه الفرن يسخن على درجه حراره 180. بصراحه ماما ما عندهاش درجه حراره، اللي هو مش عارفه اظبطها يعني بدرجه الحراره زي ما بظبط كده ايه في الفرن العادي. فانا عملت ايه اللي هو هديتها خالص على اهدى حاجه، وحطيت الكيك في الرف اللي في النص. يعني عادي مش لازم يكون عندك درجة حرارة عشان تعملي صينية كيك حلوة كده وواو، وتعجبك وتعجب الولاد وتعجب كل اللي يدوقها. فلازم اللي هو اهدي عليها النار اقل حاجة.
واخليها في الرف اللي في النص، بس اهم حاجه تكوني مسخنه الفرن. هنا بقى ادخلها الفرن تكمل تسوية. اخدت معايا تقريبا ساعة في الفرن، او ساعة وخمس دقايق 10 دقايق كده، مش اكتر من كده، بس طبعا عشان الصينية دي كبيرة. هنا بقى دخلتها الفرن، طبعا هي لسه طالعة حالا، هوريها لكم. الافضل والاحسن يعني ما تطلعيش منها الا لما مش يعني تبرد خالص، عشان ما تتفرفتش منك. انا ما كنتش عارفه امسكها اصلا والله. طبعا بعد ما استوت انا طفيت عليها الفرن وولعت الشوايه دقيقه واحده بالظبط، اخدت اللون اللي انتوا شايفينه، اللون الذهبي ده، مش اكتر من كده. بصوا هي لسه طبعا سخنه جدا، انا مش عارفه امسكها. شايفين ما شاء الله ما شاء الله، تحفه بجد، وريحتها تجنن، ريحه البرتقال ظاهره فيها جدا، فما شاء الله ريحتها حلوه جدا. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص النهارده. دعوه حلوه من القلب، واسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.